بس كنت رحت. ايه؟ بس كولونيا، بلاش الكلمه دي يا كولونيا، بتضايقني قوي. بس انا مش قصدي، معلش. برضو تاني يا ابني بلاش كلمه بس دي، بتخنقني يا كولونيا. بتقولي بس، انا بحس ان لا بلاش بس. تفوس. لا انت كده معفن يا كولونيا، بلاش كلمه بس يا كولونيا بقى. بس انا مش قصدي. يا عم انا مش بقولك تقصد، ما تقوليش الكلمه دي. ماشي، بس هتروح تجيب حاجة ولا اقول لك بص؟ ده على مرتين يا كولونيا، بلاش كلمه بس بتضايقني قوي. يا عمي بص خلاص. بس تاني؟ طب روح يا كولونيا. بص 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 بص. ايش ايش بص ايش. يا برودك يا اخي، ليه الواد ده؟ بس انا اللي غبي، المفروض ما اعرفوش الكلام اللي انا متضايق منه، عشان لما عرفته انا هنزل هيجنني بالكلمه دي. بيقول لي بس هعمل ايه دلوقتي؟ ايه ده بس تاني؟